السلام عليكم المرحومة، اش اخبارك؟ كي دايرة؟ اش غادي يكون في اخباري؟ الله يرحمني. وتقولي لي بغيت غنسولك اختي باش متي. ايه واش غادي نقول لك يا اختي؟ زغمني الله درتها لراسي، انا اللي درتها متعمد راسي مت بالبروده وانتيا. ويلي عليا انا غسكتي حيرتي تحرقت وغيستي وحلت في هذا المراود. ويلي يا الصقعه مالك؟ عاودي لي عاودي. اش غادي نقول لك، تجسست على الراجل، بقيت حاضياه وتابعاه ومحنززه فيه حتى دخل واحد المرأة للدار. الله عليك الزغيبية، شتي الرجالة خوانة خوانة. كملي كملي. اي نكمل. هي قالت لك انا دقيت الباب، يا دق يا ما دق، دق يا ما دق، لا داك الراجل هو بغى يحل، يا ولا دق يا ما دق ما بغاش يحل، يا هرست عليهم الباب. مني دخل لقيته غاب وحده، يا قلبت كوزينة، قلبت تحت الكاتريات، ما خليت في قلب، هاو تهاوش وخوت وبقيت نعكعك حتى جاتني السكتة قلبية. ايوا هذاك الشيء فيا خويتي جدة هامدة دارتها ليا الخاونة اللي خانت ليا راجل. سيري الله يخليك بالخلا، الله يتبعك بالبلا، الله يغبرك الشقف. قلبي عليا ديك الساعة في الثلاجة غنبقاو حيات بجوج. ويلي يا نار. السلام، مرحبا بكم على قناة ما عندنا ما يدار. اليوم نخرجوا للشارع المغربي ونسولوا الناس كيفاش غادي يدوزوا السنة الجديدة. اول حاجة، خش هذا الحوار هذا فيه شي عمر ولا غفابور؟ بغينا نعرفوا شنو هو الحلم ديالك في هذه السنة الجديدة. انا اختي بغيت من المغاربة يتابوناو عندي في la chaîne YouTube. بحال دابا انا اختي انا كندير روتيني اليومي والمغاربة ما بغاوش يدعموني، كيدعموني بالرام. انت كشاب شنو هي احلامك وطموحاتك لهاد السنة الجديدة؟ محقور اختي والله تا محقور، كيشوفوني بحال هكا كل cicatrices ما كيبغيوش يخدموني. انا مبغيتش والو، بغيت شي كوبرا وشي لاكوست اختي. سلام حاجة، شنو هو الحلم ديالك في هذه السنة الجديدة؟ بنيتي انا بغيت والو، بغيت نزور غير المقام ديال النبي عليه الصلاة والسلام. شنو تبغي تقولي للمغاربة من هذا اللقاء الجميل مع قناة ما عندنا ما يدار؟ بغيت نقول لكم انا مشاركة في ملكه جمال كعب الغزال، بغيتكم كاملين تصوتوا عليا الرقم 96 95. بغيناك تقولي لنا شنو هو الحلم ديالك في هذه السنة الجديدة وشنو بغيتي من هذه السنة الجديدة. اختي في هذه السنة بغيت نقول بخلا المتزربش زربوا راه ماتوا، ما اخونا اش ناقصني؟ ها اختي حنا حلوتنا هي رفيستنا، هي الحيدوزه، رفيسه بالدجاج البلدي. وداعا يا عام لن نتزوج فيه، اهلا بعام لن نتزوج فيه ايضا. شنو بغيتي من هذه السنة الجديدة؟ لا اختي حرام ما كنحتفلش بال bonne année حنايا. قول لي اختي دخل لدار تروح عندي السيمانة فيها الشهر نشد الاولى. اختي انا بغيت نوجه message لصاحبتي، انت فين غادي بدل فين؟ اختي راني كنعاني في صمت، انا بغيت غير شي كردادي يصرف عليا. اما انت بغيت توجهي تحية الحاجة، نوجه تحية لاختي الملكة وبنات عمي فاطمة والطاهره وعيشه، الله يدخل عليهم الصحة والسلامة. بغيت من المغاربة يدعموا لي المدام، راه كديروا شي اليومي، دخلوا عندنا القناة كتهزوها بالبراني ولاد بالكم ما كتهزوش بيهم.